انا كتاجر مول المحل ولا مثلا عندي انا entrepreneur en général، تاجر، المهم علينا، entrepreneur ولا تاجر، شنو هي احسن وقيته نقدر نجي فيها الشينوا؟ غير باش تعرفوا هاد البلاصة اللي فيها انا كتبان لكم انا فيها دابا، انا نيت راه هنايا اكبر سوق ديال ال électronique كاين في العالم، اكبر سوق ديال ال électronique كاين في العالم. وحاجه واحدة اخرى، واحد l'information، بلي 80% ديال ال électronique اللي كيدور في العالم كامل جاي من هاد البلاصة هادي، من هاد المدينة هادي اللي سميتها شنزن. المهم هاد الفيديو هذا كيدوي على شنو هي احسن وقيته اللي نقدر نجي ليها انايا الشينوا، شنو هي احسن وقيته، واش نجي في شهر 2، نجي في شهر 3، نجي في شهر 10، نجي في شهر كذا، شنو هي احسن وقيته اللي نقدر نجي فيها. معكم بعدا اول حاجة بلال السعيدي، مقيم 3 سنوات هنا في الصين، يعني ماشي كنجي شهر ولا شهرين كنرجع للمغرب، لا، ساكن تقريبا، ساكن يعني العام كامل كتلقاني هنايا. تعاشرت مع شناوا، عشت معاهم، importيت السلعة نتاعي، خسرت زبالة ديال الفلوس، عندي جوج شركات، يعني تعلمت بزاف ديال الامور. علاش هاد الامور كنقول لك بلا ندوي معاك من l'expérience، يعني ماشي مثلا حافظ عليك ولا مثلا كندير شي حاجه. هاد الفيديو هذا نيت راه ما داير لا سكريبت لا والو. كما قلت لكم بلا 3 سنوات هنا في الصين، عندي واحد l'expérience اللي متواضعة كنحاول نpartager مع الناس اللي غادي يجوني الشينوا لاول مرة ولا التجار en général اللي بغاو importer السلعة نتاعهم، كنحاول نformerهم وصافي، هادشي اللي كاين. ما علينا، دابا شنو هي احسن وقيته اللي تقدر تجي ليا الشينوا وتستافد منها le maximum؟ انا كنشوف بلي العام كامل مزيان، فهمتي، العام كامل من غير شهر 1، شهر 2، الاول ديال شهر 3، هادو ما مزيانينش. مثلا هاد الوقيته هادي بلا ما تجي ليها. علاش؟ حيت دابا الشينوا هنا كتكون ساده، كاع الاغلبية ديال المصانع كيكونوا سادين، ما مزيانه تجي ليها، غير تضيع فلوسك وصافي. تقد زعما تريح مع شنو وكذا، ولكن ما تستافدش منها، يعني تحط فلوسك تحط فلوسك لو ما حطوش وقيته اللي مزيان. واحسن وقيته تقد تجي ليها هما كاينين جوج فترات، كاينه في Canton Fair في شهر 4، في شهر 4 وشهر 5 كيكونوا في هاد la période هادي. كاينه في شهر 4 وكاينه شهر 5، هذه période اللي مزيانه. انا كاين شهر 4 وشهر 5. شنو هو ال Canton Fair بعدا؟ باش نشرح لكم شنو ال Canton Fair. ال Canton Fair واحد المعرض اللي كيتجمعوا فيهم المصانع اللي كاينين في الشينوا، تما كاين كيprésentيو les produits اللي جداد اللي مثلا غادي يخرجوا لاول مرة في ال marché، كتلقاهم تما كاين، كيتحطوا تما كاين. يعني كتمشي نتايا كتحضر ليه، كتبان لك الفرصه اللي مازال ما كاينه في السوق كاع، فهمتي، ما كايناش كاع في السوق العالمي، كتشوفها تما كتبان لك مزيانه، كتشوف انت بلا راه مسلكاك مخرجك هذا، كتimporterها، المهم كتخدم. ولكن هادشي كندوي الا كنت انت déjà عندك واحد ال niche نتاعك اللي كتفهم فيها، تما كتبان لك انت الفرصه. يعني اجي انت للشينوا، احسن وقت تجي ال Canton Fair. في هذه البلاصة هذه كيجيو التجار العالم كامل، كاع التجار اللي متواجدين في العالم كامل كيجيو في هذه الوقيته هذه. مثلا انت تماك في هذاك ال processus يبانوا لك تما كاين اجانب وحدين اخرين كي importer شي سلعه كذا، انت كتبان لك انت السوق نتاعهم كيفاش غادي، ولا مثلا العقلية نتاعهم كيفاش غاديه، ولا مثلا كتشوف انت واحد الامور اللي مغاير عليك، ولا مثلا دير معرفة معاهم. دابا دير الناس الاجانب اللي غادي يجيو دير معرفة معاهم، تسولهم كذا كذا، الا كانت عندك anglais اللي شوية شوية مقاده كذا تcontacta معاهم كذا، شنو الامور اللي خدامين بلادك كذا، كتسول مع الحرفه، وتما عقلك كيتفتح. خصوصا دابا الشينوا، انا بعدا بالنسبة ليا ديما كان اي واحد كيدوي معايا كيقول لي واش مزيانه الشينوا نجي ليها، كنقول ليه معلم، واخا نيت مثلا انت ما باغيش كاع تimporter السلعة نتاعك ولا كذا، كنصحك تجي ليها. علاش؟ حيت ملي كتجي لهنا كيبان لك ال futur، كيبان لك المستقبل، لك راه المستقبل راه كاين هنا في الشينوا. اجي لهنا، automatiquement عقلك غادي يدير ها، غادي يتحل. دابا تسولني تقول لي بلال، دابا انت معلم دوزتيني 3 سنين في الشينوا، شنو اكثر حاجة اللي تعلمتيها واكثر حاجة اللي كتقول مع راسك درت لك واحد l'impact اللي كبير في ال business نتاعك؟ حدا déjà نتاجر، ماشي زعما كندير المحتوى، كنت كنديرو ولكن انت دابا راه تجارة en général وكذا. اكثر حاجة اللي عاونتني في الشينوا هي ما بقيتش كنشوف انايا ال vision locale، ما بقيتش كنشوف مثلا عندي غير projet في المغرب نخدم كذا، ديما ولات عندي vision لي globale، عندي brand غتولي international. علاش لا؟ حيت كتشوف هنايا شي market اللي شناهو دايرين داكشي كامل، وكتشوف market وحدين اخرين مسكيلين، وكتلقى هنايا غير brand دايرين 3000 فرع، فهمتيني، ماشي 10 ولا 20، دايرين 3000، يعني automatiquement عقلك كيتفتح. كما قلت لكم، في الشهر الاول في ال Canton Fair في شهر 4 وفي شهر 5، ياك كتكون في هاد la période هادي على حسب انت la phase اللي غادي تجي ليها. وكاينه وحده اخرى في شهر 10، يعني كيكون جوج مرات في العام، يا اما في شهر 4 يا اما في شهر 10. تما كي كتجي كتعرف الامور وكذا وكذا. ولا ما كاينش مثلا تقدر تجي انت مثلا شهر 5، 6، 7، 8، ما كاينش اشكال. وانا بالنسبة ليا الناس اللي كيدوي معاك اش كنقول لهم؟ كنقول لهم بلا اجي Canton Fair كذا، خذ les contacts ديال المصانع directement، كيكون عندك contact directement مع المصنع، كتدوي معاه، كتcontacter، كتوري كذا، كيعطيك الثمن كذا. ولكن كنقول لي في هذيك la période اللي تجي فيها ما تحاولش importer فيها، غير خذ contact وكذا وعرف الامور، ولكن ما تimporterش في هاد الوقيته هذه. علاش؟ حيت automatiquement الاثمنه كيطلعوا، حيت كتكثر ال demande، كيجيو الناس بزاف، كتكثر ال demande، كيطلعوا الاثمنه، الشحن حتى هو كيطلع، كلشي كيطلع، وانت هذيك اللعيبة ما مسلكاكش، انت ما مسلكاكش من الاخر. يعني انت مثلا اجي في شهر 4 ولا شهر 5، مورا مثلا انت حتى شهر 6 importer السلعة نتاعك. ولكن ديما اللي كنت تimporter المرة الاولى، ديما importer بواحد ال quantité اللي صغيره، ديما importer بواحد ال quantité اللي صغيرة اللي تعلم فيها. انا ديما هذه كنحطها لبنادم، كنقول ليه اي تعلم le maximum des informations مع الناس مثلا بحالي في يوتيوب وكذا وكذا وكذا، mais مين تاخذ l'action. ديما بدا بواحد ال quantité اللي صغيرة اللي تعلم فيها، حيت at the end راه الديوانه راه تخرجك شي ورقة تقول لك جيب لي واحد ال ANRT ولا شي ورقة ما دايراش، يقول لك خرجها ليا، وانت خصك تقلب على ال procès نتاع. اللهم تعلم في ال quantité اللي صغيرة اللي مستعد تمشي لك فلوس فيها، وعلى تتعلم في ال quantité الكبيره. وهذا غلط كنت درتو انايا من بديت اني directement بديت واحد ال quantité الكبيرة وتزندحت، من وقعت لي مشكل في الديوانه وكذا، تخربق لي الامور كامله، يعني مشكل كبير وما بغيتكش انت تطيح فيه. المهم، حاجة واحدة اخرى نسيت ما قلتها لكم بلا، بالنسبة للناس اللي غادي يجيو لل canton فري، اما في شهر 4 اما في شهر 10، déjà حنا عندنا شركة في الصين كنتكلفوا حنا بالفيزا نتاعك، كنتلاقاو لك في الشينوا، كنديوك l'hôtel، كنڭيديوك، حيت راك عارف بلي الشينوا راه كلشي كيدوي بالشينويه، راه l'anglais راه قليل اللي كيدوي بها. حنا كنڭيدوك من الرحلة ديالك كامل، من الاول حتى الاخر، من تبغي تامبورتي السلعة ديالك المرة الاولى حتى الاخر، ونعطيك النصائح وكل شيء و consultation ات وكذا. وجا عندنا البيرو هنايا في شنزن، يعني مزيان. المهم علينا، كنت intéressé بكذا تلقى ال formulaire كاينه في ال description، والله يسر. دابا ندوزو واحد point واحدة اخرى اللي مهمة هي بزاف، هو شكون les profils اللي خاصهم يجيو ل Canton Fair، شكون هما الناس اللي خاصهم يجيو Canton Fair. اول حاجه هي الناس اللي مستعدين انفيستيو فلوسهم. يعني انت مثلا انت مرتاح ماديا، ماشي مثلا انت في راس مالك مثلا 30000 درهم ولا 50000 درهم ولا كاع تاع 100000 درهم en total، كندوك على en total في المحل وكذا وكذا، ومزير بالفلوس، بلا ما تجي، فهمتي؟ بلا ما تجي، حيت غادي تجي لهنايا خصك مصاريف ديال الطياره، مثلا غير 8 من 8000 درهم حتى 14000 درهم aller-retour، كندوي على هادشي من 8000 حتى 14000 درهم. خصك les hôtels نتاعك، خصك مثلا الفيزا باش تخلص les frais نتاعها، خصك مثلا باش تعيش هنايا وكذا. يعني en total يجي نحسب تقام عليك واحد 30000 درهم، 250000 درهم. الا كنت مستعد مثلا على l'investissement هذا راه مزيان ومخير، كنتي مرتاح، خذ l'investissement، اجي شوف ال marché هنايا وكذا. Plus من ناحية l'importation، هو ماشي اي واحد اللي مثلا عنده، نقول مثلا عنده في راس مالو 10000 درهم باغي importer السلعة نتاعو. اللي كنقول لك en total راس مالو complet 10000 درهم ولا كذا، ما ننصحكش. الا كان عندك مثلا budget اللي كبير وكتلعب في des nombres اللي كبار، يا اما كندوي من 100000 درهم من الفوق، مثلا نقول واحد 50000 درهم من الفوق، كل ما كان كثر كل ما مزيان. كنتي مرتاح ماديا وكذا، اجينا الشينوا باش تقد تستافد منه le maximum. اما مثلا جي انت مزير وما عندكش وكذا وكذا، تقد تحس براسك ماشي هو هذاك هنايا وما غاديش ترتاح. وصافي، هذه النصيحة ديالي في هذا الفيديو هذا. نتمنى تكون استفدتوا شي حاجه. المهم صافي، هادشي اللي كاين، اللهم يسير. دابا راني كاين السوق، نمشي ندخل تما، كاين تشيك الامور، les prix وكذا وكذا. ان شاء الله باذن الله الناس اللي غادي يجوا معنا غادي نداروا، غادي نجيبوهم هاد البلاصة هادي. هاد البلاصة راه ناضي على الجد، ها كما كيبان لكم راه دابا البلاصة اللي لتحت راه عامرة بالناس. وهاد السوق هذا كيبان لكم هنا ها هو باق، راه كاين قشله ديال البشري هنايا، قشله ديال الناس لداخل و les produits وكذا وكذا. وصافي، هادشي اللي كاين، اللهم يسير. تحياتي تحياتي، ان شاء الله باذن الله نتلاقاو في فيديو الجاي يكون فيه les informations على l'importation كذا. صافي، تشاو تشاو، اللهم يسير، نتلاقاو في فيديو الجاي، تحياتي.